الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نتواصل مع حضراتكم مع تواصل أيام هذا السباق المحلي الأول في هذا اليوم الخميس 12 من شهر سبتمبر لعام 2019، 13 من شهر محرم لعام 1441 للهجرة. اليوم يوم الجداع لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. الموعد مع إقامة 12 شوط، هذا هو أولها، هذا هو الشوط الأول الرئيسي للجداع. البكار يستعد أعزائي الكرام لهذه الانطلاقة القوية في صباح هذا اليوم. أذكر السادة المتابعين بأن أشواط ميدان البصير أيضا تنطلق في هذه الأثناء لهجن أبناء القبائل لسن الجداع. إذن نتمنى التوفيق والناموس للمشاركين في جميع الميادين، في ميدان الشحانية في هذا الميدان، وهناك في ميدان البصير، حيث دأبت اللجنة المنظمة لسباقات الهجن على إقامة هذه السباقات بشكلها الفريد، بشكلها المنظم، بانسيابيتها المميزة. فكل الشكر والتقدير للسادة أعضاء اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، بداية برئاسة سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني، ونائب رئيس اللجنة سعادة عبد الله بن محمد الكواري، وكذلك مدير عام السباقات مبارك بن محمد بن بادي، فلهم منا جزيل الشكر والتقدير. أيها الأعزاء، هذا الشوط تشارك فيه 17 بكرة تستعد في هذه الأثناء لانطلاقة قوية في هذا الصباح، لنتعرف على بطلة الجداع في هذا السباق المحلي الأول. نهنئ جميع الفائزين في الأيام الماضية بشهادة الجميع، فإن هذا السباق المحلي الأول شهد إقامة أشواط مميزة وحضرت فيها المنافسة وكذلك التوقيتات الزمنية، فتهانينا والناموس لكل الفائزين، وحظا أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. مسافات هذا اليوم هي 4 كيلومترات، وبرنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 12 شوط. أرحب بالمشاهدين عبر قناة الريان الفضائية في كل مكان. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول، هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه سبحانه وتعالى نتوكل، ومنه نطلب التوفيق والسداد والنجاح. تنطلق هذه السباقات بالدعم والتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. انطلق هذا الشوط وانطلقت هذه الشعارات الزاهية، هذه الشعارات المميزة، هذه الشعارات بألوانها المتعددة. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول فتنة من هجن المرقاب على مقدمة الشوط، على الصدارة يضمرها سعود بالوحوش الوهيبي، بينما دور المركز الثاني. ومن تتقدم وصلت في هذه اللحظات هجن الشحانية تتقدم مع الواعية على المركز الثاني، يضمن الوعي الذهبي سالم بن فاران. اسعد الله صباحك يا ابو جابر مع بداية هذا الموسم. دور المركز الثالث الشعار الغرفاوي، مهمة تنطلق في هذه المهمة الصعبة، ولا صعبة على هذا الشعار الغرفاوي. على المركز الثالث الملكية، هجن الغرافة تعود ملكيتها لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني، بينما المضمر سالم بن عامر المدهوشي، أحد الشباب المميزين المدهش. يلا يا المدهش ركز، أشوف شعارين على ما يبدو لهذا الشعار، أو شعار واحد، اسمين بالفعل مهمة، والذيبة يشارك بها في هذا الشوط، الذيبة مع سعيد بن راشد الزعبي. المركز الرابع اللي تقدمت وخذت المركز الثالث زمجرة لهجن الشقب. الله مرحبا بهذا الشعار في أولى إطلالاتي في هذا الموسم.
يضمر زمجره. سالم بن جابر بن جبران على المركز الثالث تتقدم من هجن الشقب، بينما المركز الرابع عند الشعار الغرفاوي. ننتقل إلى المركز الخامس في هذا الشوط الأول الرئيسي. أمواج تتقدم لهجن الشحانية، يضمر أمواج الذهبي سالم بن فاران. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء. حصل دخول على الأمواج من قبل غنادير لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. يضمر غنادير متعب بن عبد الله بن فهيدان. هذه النتيجة يا أبو سحيم، هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم. هجن المرقاب، الله يا ابن وحوش، يا ابن وحوش يقدم لنا ويتابع هذا الشعار المميز. هجن المرقاب نتمنى لك موسم موفق مع هذا الشعار المميز. فتنة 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 مع المركز الأول بشعارها العملاق، بشعارها الكبير، شعار هجن المرقاب. يتابعها في التضمير أحد أشرس المضمرين في عالم سباقات الهجن، سعود بن وحوش الوهيبي، سعود بن علي بن حمد المحاربي المعروف بسعود الوهيبي. سعود بن وحوش يتابعها في التضمير، بينما المركز الثاني زمجرة. زمجرة وصلت على المركز الثاني، تبحث عن اختطاف نقطة رئيسية اليوم مع بداية هذا الموسم. هجن الشقب، الله يا سلام على المركز الثاني. هجن الشقب تعود ملكيتها لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني، بينما التضمير مع سالم بن جابر بن جبران على المركز الثاني. خطيرة زمجرة، خطيرة بانطلاقتها، خطيرة بتحركاتها. يا بالوحوش دير بالك، أرى الزمجرة قادمة، أرى بن جبران واصلك يا أيضا يا سعود. بينما المركز الثالث التحرك شحاني فيه، شحاني التحرك من قبل الواعية اللي تحتل المركز الثالث. المضمر سالم بن جابر بن جبران، المضمر سالم بن جابر بن فاران على المركز الثالث. بينما دور المركز الرابع اللي تقدمت وخذت المركز الثالث ولا لسعادة الشيخ جاسم بن سعود آل ثاني. مضمر جابر بن علي بن جرحوب قادمة ولا مع الشعار ابو فهد على المركز الثالث. في هذه الاثناء المركز الرابع عند هجن الشحانية. المركز الخامس الانطلاق في من قبل شقرة يا شقرة يا شقرة، شقرة لهجن الشحانية. مضمر محمد بن خالد العطية. حصل تغيير على المقدمة. هجن الشقب، هجن الشقب مع الكيلومتر الأخير. طارت بالناموس، طارت هجن الشقب، طارت شعار الميهولة، شعار غيره من الأسماء القوية التي هزت أركان الميدان في السباقات وفي المهرجانات الماضية. هذه يتقدم هذا الشعار المميز مع زمجرة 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 تختطف الشوط الرئيسي لإجداع هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، ليعلن هذا الشعار، ليرسل رسالة قوية لهذه الشعارات للمشاركين للجماهير بأنه حاضر في هذا الموسم بكل قوة بكل قوة. الشقب والعصا في الابطال بدون أي أوامر. ماذا دهاك يا بن جبران؟ ماذا فعلت يا بن جبران؟ نقطة رئيسية بدون أي أوامر، بينما الخطورة أراها بالعين المجردة من هجن الشحانية على المركز الثاني. ولكن هجن الشقب تنتزع هذا الشوط الأول الرئيسي ونقطته الرئيسية لسن الجداع. الشحانية قادمة، ولكن زمجرة بدون أي أوامر بدون أي تعليمات. تهانينا والناموس لهجن الشقب ولسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني وللمضمر سالم بن جابر بن جبران. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت غيم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلت ولا لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد آل ثاني. المركز الرابع وصلت فتنة لهجن المرقاب مع سعود بن علي المحاربي. المركز الخامس وصلت فيه عباير لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. إذن هذه نتيجة هذا الشوط الأول الرئيسي. وهجن الشقب مع زمجرة تختطف وتنتزع هذا الشوط الأول الرئيسي. هذا هو ملخص الشوط. التهاني والناموس لهجن الشقب على هذا الفوز المستحق، وتختطف النقطة الرئيسية بدون أي أوامر.
وتهانينا والناموس لهجن الشقب وللمضمر سالم بن جابر بن جبران. 6 دقائق 9 ثواني 21 جزء من الثانية، توقيت ممتاز ومميز بدون أي تعليمات تذكر. المركز الثاني وصلت في المركز الثاني. غيم قطعت المسافة في 6 دقائق 11 ثانية 14 جزء من الثانية. التهاني والناموس. تهانينا لهجن الشحانية والتهاني للمضمر محمد بن خالد العطية. تهانينا المشاغب. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث ولا قطعت المسافة في 6 دقائق 16 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لمالك ولا سعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد آل ثاني، والتهاني موصولة المضمر جابر بن علي بن جرحب. إذن زمجرة اختطفت شوط الكار، وفي هذه اللحظات وفي هذه الأثناء ينطلق الشوط الأول الرئيسي لجذاع القعدان. وأرحب بالزميل مطلق بن علي العنز. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم وأرحب بحضراتكم في يوم جديد، في انطلاقة جديدة ضمن سباقنا المحلي الأول في هذا المهرجان وبدايته، بداية الموسم، موسم 2019 في هذا اليوم الخميس 12 من سبتمبر 2019، حيث ننطلق اليوم استكمالا لمسيرة هذا المحلي الأول مع انطلاقة هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة وسن الجذاع من 4 كيلومترات. بداية تهنئة خاصة نزفها لهجن الشقب على انتزاع وتحقيق زمجرة ناموس الشوط الأول الرئيسي في صبيحة هذا اليوم، ومحققة ومنتزعة وفائزة بأول الأشواط الصباحية. تهنئة للمضمر سالم بن جبران على انتزاع هذه البكرة ناموس الشوط الأول. انطلق على بركة الله قبل لحظات شوط رئيسي أول لا يقل أهمية، خاص بالقعدان، وبداية موفقة إن شاء الله لهذه الشعارات من هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. البداية عند من؟ البداية مع المركز الأول والشامخ، عليه الرقم 1 يا أبو شارف. الشامخ يتقدم بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، يضمر متعب بن عبد الله بن فيدان في عملية التضمير. المركز الثاني الرقم 2 على المركز الثاني دالوب لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني مع حسين بن سفران، ولكن تغيير حصل من الجانب الآخر. التغيير اللي حصل في هذا المسار مع دكاك لهجن الشحانية، ويضمر دكاك شبل المضمرين جابر بن سالم بن فران. تدخل سريع في هذا الموقف من شعار هجن الشحانية مع زاهي من العمق يتدخل مع المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع رقم 4 هناك بارود لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني مع المضمر عبد الرحمن الكبيسي على المركز الرابع، يضمر صاحب المركز الرابع هناك بارود. المركز الخامس يبقى في دائرة المراكز الخمسة الأولى شعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني مع حسين بن سفران مضمرا لدالوب على المركز الخامس. هذه النتيجة متابعينا، أول إعلان المراكز الخمسة الأولى أعلنتها لحضراتكم مع هذا المسار، مسار 4 كيلومترات في درة ميادين الخليج، ميدان التحدي في منطقة الشحانية. يا سلام، البداية إن شاء الله موفقة لهذه الشعارات، وموسم جديد يملأه المفاجآت وتملأه المنافسات، وأيضا وجود أصحاب السمو والشيوخ في هذا الموسم غير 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 منافسة ولا أروع لهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. نتمنى لهم التوفيق إن شاء الله. البحث عن تحقيق السيف الذهبي. يا سلام
يا لها من منافسة يا أخواني، يا لها من روعة هذا الموسم. يا سلام، نعود إلى أين؟ إلى المركز الأول. شعار هجن الشحانية على المركز الأول ينطلق ويندفع اندفاعه عند لوحة 1200 عن خط النهاية، ولا زالت القيادة شحانية على المركز الأول. على المركز الأول ينطلق ويندفع زاهي، وفي رصيد رمز هناك بشعار العيد. اعتقد بشعار العيد. نعم بشعار اللورد. صباحك خير يا اللورد. هذا هو زاهي وكان فائزا ومنتزعا ومحققا الناموس. الله، خلى على كيفه يا بن عطية، يا محمد، يا بن خالد، يا العطية، مع المركز الأول، مع زاهي بشعار هجن الشحانية على المركز الأول. المركز الثاني قادم دكاك أيضا بشعار هجن الشحانية ومع شبل المضمرين. لكن المركز الأول ما شاء الله هذا هو زاهي الشحانية على المركز الأول، على الصدارة، على المقدمة، يحقق ناموس الشوط الأول الرئيسي على المركز الأول. ها هو بكل هدوء ينتزع ويحقق الناموس. جود مورنينج للشحانية، جود مورنينج للعطية، جود مورنينج لزاهي. صباحك خير يا زاهي على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس على تحقيق زاهي ناموس الشوط الأول الرئيسي. المركز الثاني دكاك الهجن الشحانية. المركز الثالث شوباش الهجن الشحانية. المركز الرابع زاهي الهجن الشحانية أيضا. المركز الخامس رقم 1 الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. متابعينا مشاهدينا الكرام، زاهي يحضر بشعاره الجديد، شعار هجن الشحانية، منتزعا وفائزا ومحققا ناموس الشوط الأول الرئيسي بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات. عصاته راقدة ببطانه. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على انتزاع وتحقيق زاهي ناموس الشوط الأول بدون أي أوامر. يا العطية يا الحوت، هذا هو زاهي يحقق الناموس في هذا الصباح بشعار هجن الشحانية. التوقيت الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية 6 دقائق 8 ثواني 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني دكاك الهجن الشحانية مع المضمر جابر بن سالم بن فاران. التوقيت الزمني 6 دقائق 10 ثواني 85 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية. المركز الثالث يصل شوباش لهجن الشحانية مع المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني لحظة وصول إلى خط النهاية 64 جزء من الثانية 16 ثانية 6 دقائق. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على انتزاع وتحقيق زاهي ناموس الشوط الأول الرئيسي بهذا الشعار الأدعم الكبير وبقيادة الحوت محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعين الأعزاء، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثالث للإجذاع الإبكار ومن مسافة 4 كيلومترات. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، انطلقت هذه الأسماء واندفعت الشعارات لتزين أرضية هذا الميدان. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أرى البداية والصدارة من قبل عالية
من تتحكم بالصدارة لهجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتقدم مع المركز الأول. من يقدم لنا عالية المركز الثاني. وصلت علاهن يا أبو سحيم، تتقدم علاهن على ثاني الأسماء لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني من يقدم لنا علاهن متعب بن عبد الله بن راشد المري من يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في ثالث الأسماء، تتقدم الطيارة على المركز الثالث بشعار هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. يتقدم الشبل على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت مواسم على رابع الأسماء هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تتقدم على رابع الأسماء. المركز الخامس خامس الأسماء منصب مع المركز الخامس. ولكن ألاحظ التغيير من قبل هماليل لسعادة الشيخ خليفة بن عبد العزيز بن جاسم. الثاني من يقدم لنا هماليل عبيد بن علي بن عبيد السناري. إذا متابعينا الأعزاء، ها هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع عالية هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يتقدم المشاغب على أول الأسماء. المركز الثاني مواسم على ثاني الأسماء هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن غيرت علاهن مع المركز الأول. استلمت زمام هذه الأمور بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني متعب بن عبد الله بن راشد المري من يتقدم مع المركز الأول. من يقدم لنا علاهن المركز الثالث. تأتي في ثالث الأسماء المركز الثالث عالية هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن ألاحظ الطيارة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. وأيضا القادمة تأتي في خامس الأسماء الصغيرة هجن الشحانية سالم بن فاران المري. يتقدم الذهبي على خامس الأسماء. ولكن علاهن مع المركز الأول. علاهن على أول الأسماء بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني من يقدم لنا علاهن متعب بن عبد الله بن راشد المري على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت مواسم على ثاني الأسماء. يقدم لنا مواسم بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وأيضا القادمة الطيارة مع المركز الثالث هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. الشبل يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع الصغيرة مع المركز الرابع هجن الشحانية سالم بن فاران المري. والمركز الخامس تصل في خامس الأسماء منصب مع المركز الخامس. منصب على خامس الأسماء هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. 1200 يا مضمرين يا عمالقة. لا زالت علاهن على أول الأسماء على أول التحديات بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني متعب يا متعب. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقة، كيلو ما بين المضمرين. ولكن ألاحظ التغيير من قبل الطيارة هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. وأيضا القادمة تصل منصب مع المركز الثاني. علاهن مع المركز الثالث. وأيضا القادمة تصل مواسم على رابع الأسماء. ولكن أعود مع الطيارة ومع الشبل هجن الشحانية جابر يا جابر بن سالم بن فاران المري. يتقدم شبل المضمرين على أول الأسماء على أول التحديات. وأيضا منصب مع المركز الثاني.
يا القادمة. نفلة نفلة نفلة، هجر الشقب هجر الشقب هجر الشقب على ثالث الأسماء مع المركز الثاني، ولكن نعود مع الطيارة. طارت الطيارة، نفلة نفلة والطيارة، ولكن الطيارة هجر الشحانية هجر الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا الطيارة. شبل المضمرين شبل المضمرين شبل المضمرين. جابر بن سالم نفلة نفلة نفلة، ولكن الطيارة هجر الشحانية. ومن قدم لنا الطيارة جابر بن سالم بن فاران المري المركز الثاني. ثاني الأسماء وصلت نفلة هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن بن جبران المركز الثالث. منصب هجن الشحانية المركز الرابع. مواسم هجن الشحانية المركز الخامس. المركز الخامس الصغيرة هجن الشحانية. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، تهانينا والناموس لمؤسسة هجن الشحانية على انتزاع الطيارة للمركز الأول. ومن قدم لنا الطيارة جابر بن سالم بن فاران المري الشبل المضمرين. التوقيت الزمني 6 دقائق 13 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني وصلت نفلة هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن بن جبران 6 دقائق 14 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. المركز الثالث منصب هجر الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري 6 دقائق 17 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع، وأنقل الكلمة لمحمد العتيبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا الصباح ومنافسات الخاصة بسن الإجداع والأشواط المفتوحة الخاصة لأصحاب السمو الشيوخي والسعادة. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق رابع أشواطنا في هذه الفترة الصباحية، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الانطلاقة ونتابع هذه الشعارات الزاهية المنطلقة هنا على أرضية ميدان الشحانية، ونتابع هذه الأسماء مباشرة هناك. مع البداية هياض لهجن الشحانية، ويتابع في التضمير محمد بن خالد العطية، من يقدم هياض على البداية والصدارة، بينما أتابع جياش يصل القادم مع ثاني المراكز لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، بمتابعة حسين بن محمد بن سالم بن سفران، بينما أتابع القادم الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني. يتابع في التضمير عبد الرحمن بن سالم بن خليفة الكبيسي القادم والمغير بدوره إلى الصدارة، بينما أتابع رابع الأسماء يصل حتيش لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني، عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في التضمير. خامس الأسماء يتقدم مشاهدينا الكرام مرقاب لهجن المرقاب، بمتابعة سعود بن علي بن حمد المحاربي هنا القادم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام للمراكز الأولى المتقدمة في هذا الشوط، ولكن الزاجل هناك بدأ هذه الرحلة. انطلق على الصدارة مشاهدينا الكرام لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني، عبد الرحمن بن سالم الكبيسي يقدم الزاجل على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء هياض لهجن الشحانية القادم مع ثاني المراكز، بمتابعة محمد بن خالد العطية هنا يقدم هياض مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول من مرقاب لهجن المرقاب. الله القادم في هذه اللحظات بمتابعة مشاهدينا الكرام سعود بن علي بن حمد المحاربي القادم مع هذه اللحظات مع ثالث المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر جياش لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني. الله يا بن سفران، تابع هذا التقدم من خلال انطلاقة أيضا هنا انطلاقة جياش، بينما أتابع حتيش يصل مع هذه اللحظات لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني، عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. ولكن أتابع الأسماء قادمة، الشعارات قادمة مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات، وهناك التغيير، هناك الانطلاق على الصدارة. وتابع هياض يغير الى الصداره لهجن الشحانيه. الله يا المشاغب هناك مع البدايه، الله يقدم لنا هياض، بينما أتابع مرقاب القادم مع ثاني المراكز لهجن المرقاب. الله يا بالوحوش، قادم المحاربي هنا مع هذه اللحظات 1200 مع هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، مرقاب على الصدارة، وهنا هياض لهجن الشحانية ومرقاب لهجن المرقاب، ثنائية على الصدارة، انطلاق مميز مشاهدينا الكرام. ولكن حديش هناك قادم لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني، عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك هنا قادم مع هذه اللحظات. ولكن أتابع هناك رابع الأسماء، وصول مشاهدينا الكرام، وصل لهب لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فران. الله الأسماء قادمة، وهناك أيضا وصول
وصول مشاهدينا الكرام، وصول في هذه اللحظات من مبلش لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ولكن العودة هنا مع الصدارة. هياض ينطلق على أول المراكز لهجن الشحانية. الله، المشاغب مع أشواط القعدان في هذا الصباح، ولكن الخطورة من مرقاب لهجن المرقاب قادم في هذه اللحظات مع ثاني المراكز، وهناك حديش يصل مع ثالث المراكز لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني. ولكن الله، هياض هنا مع الصدارة. الله، هجن الشحانية الشعار يدعم، يتقدم مشاهدينا الكرام، يقدم لنا هذه الاسماء والنوعيات المميزة هنا مع اللحظات الاخيرة. مشاهدينا الكرام، هياض لهجن الشحانية يحسم هذا الشوط. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز وصل مرقاب لهجن المرقاب. ثالث المراكز كان الوصول من حتيش لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني. ورابع المراكز كان الوصول من سيلين لهجن الشحانية. خامسا وصل مشاهدينا الكرام لهب لهجن الشحانية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام لمراكزنا الأولى المتقدمة. تابعنا مشاهدينا الكرام هياض من استطاع أن ينتزع ناموس هذا الشوط ب6 دقائق 8 ثواني 76 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما وصل في ثاني المراكز كان الوصول من مرقاب 6 دقائق 9 ثواني 71 جزء من الثانية. نتابع ايضا مرقاب هنا لهجن المرقاب، والثاني لسعود بن علي بن حمد المحاربي. بينما وصل في ثالث المراكز حتيش ب6 دقائق 10 ثواني 53 جزء من الثانية. الثانية لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني. كما نهني عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات الصباحية التي تحمل شعارات أصحاب السمو والشوق والسعادة المتواجدين والمتحديين على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الجداع ابكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. تمنياتنا للجميع بالتوفيق والنجاح والمزيد من التقدم في شوط الجداع، سن الابداع والامتاع. نتابع هذا التحدي، نتابع هذه الاسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة. اول المراكز تتواجد بهذه اللحظات سيوف لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، الذي يتابع ويراقب هذه المنافسة المميزة مع صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني منارة لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، وحسين بن محمد بن سفران في المتابعة والتضمير. بينما المركز الثالث أتابع القادمة أفكار لهجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتابع أفكار التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني. يتابع المراكز المتبقية، يتابع الشعارات الجميلة التي تنطلق في هذه المنافسة. نتابع الشادن لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، يتابع الشادن التي تنطلق في مسار ورحلة هذا الشوط. بينما المركز الخامس القادمة والمتواجدة هنا الوكرة لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني، هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. يتابع انطلاق
انطلاقة وتواجد الوكرة في دائرة النداء والإذاعة تصل مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة بهذه المشاركة الفعالة. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى بأول نداء أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الشعارات، مع هذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة، مع هذه الأعداد التي تشارك ضمن فعاليات المحلي الأول بيومه السادس. نتواصل بتواصل هذه الرياضة المميزة، نتواصل مع هذا الإبداع والإمتاع في سن الإجذاع، نتابع التحدي، نراقب هذه المنافسة ونعود مباشرة مع البداية. هنالك أفكار تتسلل إلى البداية، تنطلق حاملة شعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي يتابع أفكار التي تحتل المركز الأول في انطلاقة هذا الشعار المميز. بينما هنا المركز الثاني سيوف لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن الشادن بدأت تغرد في هذه اللحظات، بدأت تنطلق في هذه المسيرة المميزة لهذا الشعار. الشادن اسم خطير يتدخل يتسلل من موقع إلى موقع. وصلت الشادن إلى المركز الثاني مباشرة حاملة اللواء والشعار هجن الشحانية، تنطلق في مسار هذا الشوط مع الذهبي سالم بن فاران المري، يتابع يراقب هذه المنافسة بتواجد الشادن على المركز الثاني. ثالثا سيوف بشعار هجن الشحانية قادمة وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. بينما هنا الوكرة بدأت تنطلق مباشرة إلى المركز الثالث، تتواجد بشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله في المتابعة والتضمير. المركز الرابع القادمة اعتزاز لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني محسن بن علي بن مبارك الفراج، يتابع يراقب هذه المنافسة مع اعتزاز. ولكن هجن الشقب قادمة متواجدة حاضرة مع جيوش القادمة بأول نداء في هذا الصراع والنزاع بمتابعة المتابع لهذا الشعار سالم بن جابر بن جبران المري، يتابع جيوش. ولكن الوكرة تتسلل إلى الصدارة مباشرة وإلى التحديات الأولى بشعار سعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله في المتابعة والتضمير. الشادن على المركز الثاني بشعار هجن الشحانية. ولكن الوكرة مع اللحظات الأخيرة تسيطر على زمام الأمور، تحقق هذا الإنجاز. سلام وتحية واحترام إلى هذا الشعار من حقق الإنجاز. تهانينا لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني، وتهانينا لهادي بن جار الله بن علي بن جار الله من تابع الوكرة إلى خط النهاية مؤللة الفوز والناموس. المركز الثاني الشادن لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فران المري. المركز الثالث جيوش لهجن الشقب بمتابعة سالم بن جابر بن جبران المري. المركز الرابع افكار لهجن الشحانية بمتابعة شبل جابر بن سالم بن فران المري. المركز الخامس ارتياد لهجن المرقاب بمتابعة سعود علي بالوحوش الوهيبي. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة الوكرة 6 دقائق 12 ثانية 48 جزءا من الثانية منتزعة ناموس هذا الشوط. تهاني وناموس لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود العبد الرحمن الثاني، وتهاني لهادي بن جار الله بن علي بن جار الله على فوز الوكرة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني الشادن 6 دقائق 14 ثانية 55 جزء من الثانية. تهاني وناموس لهجن الشحانية وتهاني للذهبي سالم بن فران المري. بينما المركز الثالث جيوش 6 دقائق 14 ثانية 85 جزءا من الثانية. تهاني والناموس لهجن الشقب وتهانينا لسالم بن جابر بن جبران المري على فوز جيوش في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انطلق الشوط السادس والمخصص للقعدان.
الجداع، والمسافة هي ال4 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذا المحلي الأول هذه الأسماء المنطلقة والمندفعة في هذا الشوط. والشوط السادس نتابع هنا المقدمة والصدارة مع حوران لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد الثاني، ويضم خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك على المقدمة وعلى المركز الأول في هذه اللحظات. منطلق ومندفع هذا الاندفاع بالمقدمة والصدارة، بينما النقلة على المركز الثاني. وهناك لطام على المركز الثاني لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني، ويضم له هادي بن جار الله بن علي بن جار الله اللي ايضا الشعار الذي حقق الشوط الماضي. نتابع في هذه اللحظات مع لطام منطلق في هذه اللحظات ومندفع، بينما النقلة على المركز الثالث. ومن يصن في المركز الثالث اللي هو ايضا يبرق على المركز الثالث في هذه اللحظات لهجن الشحانية، ومع المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هنا باهي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني، ويضم له حمد بن طالب بن علي بن عمارة المري مع المركز الرابع في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات الوصول على المركز الخامس، ومن يصن هنا في هذه اللحظات هنا الوصول مع جلمود قادم مع المركز الخامس، وجلمود الهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط. ونعود إلى المقدمة وإلى حوران اللي على المركز الأول على المقدمة، منطلق ومندفع بهذا الأداء والتميز بالمركز الأول مع انتصاف المسافة هنا لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم الثاني، ويضم له خليفة بن عبد الرحمن بن عبد الملك على المقدمة. وركز ايضا يا ابو عبد الرحمن، ركز مع المقدمة والصدارة بانطلاقة حوران اللي مسيطر تمام السيطرة على المقدمة وبالدفاع جميلة في هذا الصباح. ونتابع بينما المركز الثاني لطام على المركز الثاني لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني، ويضم له هادي بن جار الله بن علي الجار الله على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث والوصول من يبرق لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، بينما أرى التسلل الناعم من الجانب الأيمن في هذه اللحظات مع جلمود يا جلمود انطلق في هذه اللحظات على المركز الثالث، واندفع بكل قوة وبكل أداء وتميز مع المركز الثالث لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يتابع ويرافق هنا في هذه اللحظات. بينما المركز الخامس في هذه اللحظات مع باهي على المركز الخامس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني، ويضم لحمد بن طالب بن علي بن عمارة المري. يا سلام مع 1200 متر الأخيرة، 1200 متر الأخيرة بهذه الانطلاق والمقدمة مع حوران يا حوران على المركز الأول. بينما لطام يا سلام يا لطام، بدأ لطام في هذه اللحظات بهذا الأداء مع بوابة الكيلو المتر الأخير. جلمود ولطام والأمتار نتابع في هذه اللحظات وهذا الأداء، ولكن لطام على المقدمة لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني، ومع هادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يتابع في هذه اللحظات ويرافق. بينما جلمود على المركز الثاني. يا سلام يبرق قادم في هذه اللحظات، يعود مرة أخرى يبرق على المركز الثاني لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث أيضا لهجن الشحانية وايضا المشاغب في المتابعه. بينما ارى المركز الرابع هنا ايضا ينطلق على المركز الثالث باهي خادم لسعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، ويضم حمد بن طالب بن عماره المري. ولكن الله للمره الثانيه على التوالي بهذا الاداء بهذا التميز مع هذا الشعار. يا سلام يا لطام انطلق لطام بهذا الاداء
الأداء والتميز مع المركز الأول للطام أيضا هنا في هذه اللحظات لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني وبقيادة المضمر هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة وصول للطام إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني اللي أيضا ثانى بكل قوة اللي هو باهي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني ويضم حمد بن طالب بن عمار. المركز الثالث يبرق الهجن الشحانية ومع المشاغ محمد بن خالد العطية. المركز الرابع مشهاب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني وأيضا بقيادة محمد بن بخيت بن برقان. المركز الخامس وصل جلمود الهجن الشحانية وبقيادة أيضا المضمر محمد بن خالد العطية. شاهدنا هنا في هذه اللحظات هذا وصول للطام إلى خط النهاية. توقيته الزمني 6 دقائق 10 ثواني 97 جزء من الثانية. تهانينا لمالك الطام سعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني وبقيادة المضمر هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. هني على الناموس. والنقطة الثانية أيضا هنا المركز الثاني يصلنا هنا باهي. توقيت الزمن 6 دقائق 11 ثانية 23 جزء من الثانية. تهانينا لأيضا سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني على فوز باهي بالمركز الثاني. وأيضا مضمر حمد بن طالب بن عمارة. المركز الثالث وصل يبرق في هذه اللحظات وتوقيت الزمن 6 دقائق 14 ثانية و16 جزء من الثانية. تهانينا الهجن الشحانية والتهنئة موصولة أيضا للمشاغب محمد بن خالد العطية. الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق بهذه اللحظات الشوط السابع بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية المخصصة لسن الإجذاع، سن الإمتاع والمتعة والمنافسات والتحديات لهذه الفئة العمرية مع فئة الإبكار ومسافة 4 كيلومترات التي نتابع فيها تحديات هذه الشعارات، شعارات الشيوخ والسعادة الحاضرة بألوانها الزاهية التي تشكل دائما قوة المنافسة وقوة الحضور. لنبدأ مع حضور أول المراكز ولنتابع معكم منارة على المركز الأول من تقدم الإثارة مبكرا. على المركز الأول تحمل شعار الشحانية يتابعها محمد بن خالد العطية لكن ينخطف المركز الأول مع مجد. على المركز الأول وعلى الصدارة تعود الملكية لهجن المرخية سعيد بن محمد بن هادي من يتابعها بالجربوع بعملية التضمير. يقدم لنا بالدهن انطلاقة أول المراكز. المركز الثاني منارة لهجن الشحانية برفقة المشاغب. المركز الثالث وتابع معكم هوايل أو السعرة اللي على المركز الثالث. السعرة تعود الملكية لهجن الشحانية يتابعها محمد بن خالد العطية. المركز الرابع شعار أيضا غادم بتحديات هجن الغرافة تقدم لنا هقاوي وسالم بن عامر المدهوشي من يتابعها المدهش بعملية التضمير. خامسا الغزيل اللي تغازل المراكز الأولى بانطلاقتها بدأت تتغزل وتنطلق إلى المركز الرابع. تعود ملكية الغزيل لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني. حسين بن محمد بن سهران من يتابعها بعملية التضمير لتأتي على المركز الخامس السعرة مع هجن الشحانية وبرفقة محمد بن خالد العطية. نتابع خلف الخمس أسماء قادمة، أسماء آتية واصلة. تابعنا أيضا سيل جارف قادم بهذه اللحظات من قبل الأسماء المتواجدة والحاضرة نشاهدها على الكادر الأسفل من شاشة قناة الريان الفضائية بقيادة شعار الوكرة وكذلك شعار لطام حضرت في شوطنا الماضي. يحضر هذا الشعار بقيادة هذا السيل الجارف. لكن نعود إلى البداية،
نعود إلى المقدمة، نعود إلى المسيطرة. مجد تواجد على المركز الأول، تعلن الوجود والحضور على المقدمة مرورا بالكيلوات، حاضرة مسيطرة على المركز الأول. تعود الملكية الهجة المرخية، التضمير عند سعيد بن محمد بن هادي الجربوعي، هو السعيد حتى هذه اللحظات بتقديم مجد على البداية. لوتون هجر الغرافة قادمة بلون السماء والشمس الساطعة، تحضر ويحضر هذا الشعار على المركز الثاني بقدوم هقاوي الهجر الغرافة، وهقوة أيضا سالم بن عامر بن راشد المدهوشي برفقة هقاوي بأن تنتزع ناموس هذا الشوط. المركز الثالث السعرة قادمة على المركز الثالث، اسم تراثي جميل. السعرة تحمل لنا شارج الشحانية، يتابعها بعملية التنمير محمد بن خالد العطية. المركز الرابع وصلت بهذه اللحظات لأول ندى أنهار تحضر في هذا الاختبار، تحضر مع انطلاقة المركز الرابع وتحمل شعار سعد الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن الثاني. هادي بن جر الله من يتابع بعملية التضمير. المركز الخامس لأول ندى تصل أسرار لهجر الشحانية، جابر بن سالم فاران من يتابعها بعملية التضمير. ومجد على الصدارة، مجد على المقدمة، مجد مسيطرة على المركز الأول، مسيطرة على البداية. الأسماء قادمة واصلة. السعرة وسعر المنافسة بدأت ترتفع بهذه اللحظات. السعر الهجة الشحانية على المركز الثاني، محمد بن خالد العطية من يتابعها بعملية التضمير. شوف اللي على المركز الخامس اللي تسلت من الجانب الأيمن نحو المركز الرابع، نحو المركز الثالث. حضور مميز، انطلاق مثير. الله واصلة سبير هجر المرقاب، سعود بن علي الحاربي من يتابعها بعملية التضمير. يقدم لنا سبير على المركز الأول، غيرت الأسماء، سيطرت على المقدمة والصدارة. الثاني والتبريكات نزفوا هجر المرقاب وسعود بن علي بن حمد الحاربي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام استعلان الهجر الشحاني المركز الثالث، وصلت هقاوي الهجر الغراف المركز الرابع. كان الوصول من قبل انهار لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود عبد الرحمن الثاني المركز الخامس. وصلت مشاهدينا الاعزاء اسرار الهجن الشحانيه. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، سبير هي الفائزه المتوجه بناموس هذا الشوط. التوقيت الزمني لحد الوصول 6 دقائق 13 ثانية 8 الزمن الثاني. الثالث بكات هجوم المرقاب، والثاني لسعود بن علي بن حمد بن خليفه الحاربي. المركز الثاني وصل السعره، توقيتها الزمني 6 دقائق 13 ثانية 49 الزمن الثالث. ثالث بكات هجوم الشحانية، والثانية محمد بن خالد العطية حقاوي على المركز الثالث 6 دقائق 13 ثانية 89 الزمن الثاني. الثالث بكات هجوم الغرافة، والثاني سالم بن عامر المدهوشي على هذا الفوز المستحق. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام. على بركة الله تعلن انطلاقات سن الجذاع في هذا اليوم الخاصة لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. ينطلق مشاهدينا الكرام شوطنا الثامن الذي انطلق قبل قليل، شوط خاص للقعدان الجذاع شعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نبدأ مشاهدينا الأعزاء مع المراكز الخمسة الأولى المنطلقة في هذا التحدي الكبير والرائع. نتابع المركز الأول مسموح لهجر الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم الضران المري، بينما المركز الثاني نرى ونتابع مشاهدينا الأعزاء. نتابع في هذا الانطلاق مشاهدينا الكرام القادم اسعاف لهجن الشحانية، ونضمر الشبل جابر بن سالم الضران المري على مستوى المركز الثاني والثالث المراكز. أتابع مشاهدينا الكرام التقدم والانطلاق في هذا الشوط من خلال هذا الأداء المميز وهذا الشعار الجميل القادم مع هذه المراكز. مشاهدينا الأعزاء نتابع من خلال
هذا التقدم اللي يحمل رقم 6 القادم في هذه اللحظات مرسال لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن عبد الله آل عبد الرحمن آل ثاني، والمضمر محمد بن حمود بن محمد الوهيبي مع ثالث المراكز، بينما يتدخل الشعار الغرفاوي القادم من الصفوف الخلفية مع قريب لهجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي، بينما المركز الرابع من الجانب الآخر نتابع مشاهدينا الكرام القادم الجذاب يأتي مشاهدينا الكرام في هذا التقدم بشعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم بن سفران المري، بينما المركز الخامس نتابع مشاهدينا الكرام التقدم من شعار هجن الشحانية والمضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية يأتي مع أول إذاعة في هذا الشوط مع تقدم هذا الاسم المميز القادم من الصفوف الخلفية. هذه المراكز مشاهدينا الأعزاء الخمسة الأولى، ونذهب مباشرة إلى البداية لنتابع الأمور والسيطرة في هذا التحدي الجميل والرائع من خلال المنافسة الشريفة على أرضية ميدان الشحانية. مسموح على البداية، مسموح يتربع على عرش المقدمة بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري يقدم مسموح، وكذلك إسعاف على المركزي الأول والثاني بشعار هجن الشحانية، بينما المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات وفي هذا الأثناء نتابع القدوم من خلال تقدم الفائز لهجن الشحانية والمضمر سالم بن فران المري على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع الشعار الغرفاوي الذي تدخل في هذه اللحظات أو هنا الشمم القادم في هذه اللحظات لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني وعبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في التضمير والمتابعة، بينما المركز الخامس نتابع مشاهدينا الأعزاء في هذا التحدي الجميل والرائع، أتابع وصول مميز وانطلاقة رائعة في هذا الشوط من خلال هذا الأداء الجميل الذي نتابعه عبر شاشات قناة الريان الفضائية الناقلة لكم أحداث وانطلاقات ميدان الشحانية. نعود مباشرة إلى البداية ونتابع اللي يحمل رقم 6 في المركز الخامس مرسال لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن عبد الله آل ثاني ومضمر محمد بن حمود الوهيبي في عملية التضمير، ولكن نعود إلى البداية لنتابع المعركة الثلاثية في هذا الشوط، 3 مراكز في موقع واحد. مسموح يأتي على البداية مع الكيلو المتر الأخير، الله يا مسموح على البداية، ولكن من الجانب الآخر إسعاف يتسلل مباشرة إلى المركز الأول بشعار هجن الشحانية بتقدم الشبل جابر بن سالم بن فران المري في عملية التضمير، ولكن القادم أيضا مسموح لهجن الشحانية، وكذلك وصول مميز وانطلاقا من قبل الشمم لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني وعبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك القادم مع الشمم في المركز الثالث، وكذلك وصول الفايز يريد الفوز ويريد الناموس بشعار هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فرات المري، ولكن نذهب إلى ركب الصدارة من خلال هذا التحدي. مسموح وإسعاف على البداية، مسموح وإسعاف، يا سلام على هذا العرض الجميل والرائع من قبل انطلاقة مسموح على البداية بشعار هجن الشحانية بتواجد الذهبي سالم بن فرات المري، هنا الشبل جابر بن سالم بن فرات المري يتابع مسموح ويتابع كذلك إسعاف، ولكن القادم أحلى، وصل في هذا التحدي، وصل في هذا الانطلاق متمني لسعادة الشيخ خليفة بن عبد العزيز بن خليفة بن سلطان الثاني، ولكن خلاص الناموس مع مسموح، تهانينا والناموس لهجن الشحانية والمضمر سالم بن فرات المري مقدم لنا مسموح في المركز الأول وقدم إسعاف المركز الثاني، بينما المركز الثالث متمني لسعادة الشيخ خليفة بن عبد العزيز بن خليفة بن سلطان الثاني. المركز الرابع
جاء في مشاهدينا الكرام العابر لهجن الشحانية والمركز الخامس جاء فيه الفائز لهجن الشحانية. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز مسموح بالمركز الأول والمضمر جابر بن سالم بن فراد. المري 6 دقائق 16 ثانية 80 جزء من الثاني هو توقيت مسموح. تهانينا والناموس لهجن الشحانية. بينما المركز الثاني اسعاف لهجن الشحانية ومضمر الشبل جابر بن سالم بن فراد. المري والتوقيت الزمني 6 دقائق 17 ثانية 38 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث متمني لسعادة الشيخ خليفة بن عبد العزيز بن خليفة بن سلطان آل ثاني والمضمر مهنا بن محمد بن ضابط الدوسري والتوقيت الزمني 6 دقائق 18 ثانية و20 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وعلى بركه الله ينطلق الشوط التاسع الخاص للابكار الداع من مسافه 4 كيلومترات نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نبدا بعد المراكز وننطلق مع البداية. عروبة هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي يتقدم ويقدم لنا عروبة مع البداية ومع أول الأسماء. ثانيا وصلت من حاف أو الريم بشعار سعد الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز ثاني، وحسين بن محمد بن سالم آل سفران. وثالث الأسماء من الجانب الآخر مغامرة بشعار هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يتقدم مع مغامرة على ثالث الأسماء. رابع المراكز أبعاد هجن الشحانية جابر بن سالم بن فران المري يتقدم مع أبعاد على رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة ملامح هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود إلى البداية، نعود إلى مغامرة من غيرت إلى البداية وإلى المقدمة بشعار هجن الغرافة. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يتقدم ويقدم لنا مغامرة على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا هنا عروبة هجن الغرافة وسعيد بن راشد الزعبي يتواجد في عملية التدمير مع عروبة على ثاني الأسماء. ثالث المراكز أبعاد هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ورابع الأسماء من الجانب الآخر اشتعال هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وأيضا تدخل هناك من قبل مستحيلة هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري في عملية التدمير يقدم لنا مستحيلة على ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت القادمة آثار بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني وحمد بن طالب الجربوعي في عملية التدمير. رابع الأسماء مغامرة تنطلق على رابع الأسماء هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وخامس المراكز وصل شعار هجن الشحانية. ولكن أعود مع البداية، أعود مع المقدمة غيرت وانطلقت إلى البداية. أبعاد هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع أبعاد على أول الأسماء وعلى رأس حربة هذا الشوط. وراء الأسماء قادمة مغامرة قادمة هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وثالث الأسماء مستحيلة هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوعي. ورابع المراكز وصلت
والقادمة بواجة، وهو النداء لبواجة هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوع المري وخامس إلى أسماء عروبة هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي الكيلومتر الأخير والخطير البداية والمقدمة أبعاد يا أبعاد هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع أبعاد على البداية وعلى أول الأسماء. ثانيا عروبة بدأت تنطلق وتتحرك بشعار هجن الغرافة. سعيد بن راشد الزعبي يتقدم مع عروبة. ثالث الأسماء هجن الشقب تنطلق مع ثالث الأسماء. رابع المراكز الفايزة هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. وخامس الأسماء وصلت أيضا القادمة خطورة هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ولكن البداية والمقدمة أبعاد وعروبة هجن الشحانية وأيضا هجن الغرافة الشبل والماهر سعيد بن راشد الزعبي. ولكن غيرت عروبة وانطلقت إلى البداية مع الفوز والانتصار. تنطلق عروبة هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي ينطلق مع هجن الغرافة. تهانينا والناموس من هذه اللحظات نزفها إلى هجن الغرافة على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. وايضا نهني الماهر سعيد بن راشد الزعبي واسعد الله صباحك على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس. ثاني المراكز وصلت ابعاد هجن الشحانيه مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ثالث المراكز الفايزه هجن الشحانيه. ورابع المراكز جماهير هجن الشحانيه. وخامس المراكز آثار بشعر سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لهجن الغرافة على فوز عروبة والتوقيت الزمن ولحظة وصولها إلى خط النهاية 6 دقائق 15 ثانية و36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الغرافة ونهني سعيد بن راشد الزعبي من قدم لنا عروبة. ثاني الأسماء أبعاد بشعار هجن الشحانية 6 دقائق 15 ثانية 64 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فران المري. ثالث المراكز الفايزة هجن الشحانية توقيت زمني 6 دقائق 18 ثانية 29 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية ونهني محمد بن خالد العطية. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام نرحب بكم من جديد في منافسة وتحدي من أيام سباقنا المحلي الأول وفي انطلاق ممتاز نتابع من خلال هذه الأشواط الصباحية المميزة بانطلاقة هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. نلتقي بكم أيها الأحبة هنا على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن. متابعين وواصفين ما يدور من منافسات وتحديات كبيرة مع هذه الشعارات المنطلقة في عالم وتحدي سباقات الهجن. ينطلق عاشر الأشواط يحمل لنا جديد المنافسة إلى خط النهاية وتحديات القعدان نتابعها مع سن الإذاع. 4 كيلومترات هي الحاضرة هنا من خلال هذا الانطلاق الجميل. نبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط ومع المركز الأول لنتابع البداية مع غزيلان في مقدمة الشوط لسعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد الثاني. ويتابع في عملية التضمير حسين بن محمد بن سالم بن سفران. ننتقل إلى المركز الثاني لنتابع القدوم في هذه اللحظات والوصول من الشيقر اللي خذ المركز الثاني من هجن الشحانية يضم لجابر بن سالم بن فران المري. وصل الشبل مع تحديات يا شيقر على المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز وتابع القادم في هذه اللحظة وصل شاهين
من هجن الغرافة. وصل سعيد بن راشد الزعبي ماهر المضمرين، بدأ يتقدم في تحديات المركز الثالث، بينما على رابع المراكز وصول وتحدي أيضا من العاصف القادم على المركز الرابع لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويتابع راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري، ناخذ اللي في المركز الخامس. على خامس المراكز وصول من طراق في هذه اللحظات من هجن الشحانية، ويضمن المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء في أول ندى على مسار وتحدي شوطنا العاشر من أشواط هذا الصباح التي نتابعها على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن في منافسات سباقنا المحلي الأول مع بداية هذا الموسم. ونتابع هذا التحدي الكبير عبر هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. نعود مشاهدينا الأعزاء إلى مقدمة الشوط مع انتصاف المسافة، ونتابع مركز الصدارة وخط البداية. الشيقر الذي بدأ يغير الأمور، بدأ يسير مع تحديات القمة، بدأ يسير مع صدارة هذا الشوط من هجن الشحانية. وصل هناك بالتحدي الكبير مع جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن التدخل من العاصف الذي بدأ يعصف هناك مع الصدارة، بدأ يتقدم ليغير نتيجة الشوط ويسير بتحديات القمم. هذا هو العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني. راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي يتابع في عملية التضمير، بينما التحديات على المركز الثالث نتابعها مع طراق في هذه اللحظات من هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الرابع في رابع المراكز وصل وتين في أول إذاعة لوتين على المركز الرابع من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الخامس التواجد من شاهين من هجن الغرافة مع سعيد بن راشد الزعبي الذي يتابع أيضا في عملية التضمير. ولكن ارصد الأسماء القادمة خلف دائرة الندى. بدأ التحدي وبدأ الانطلاق مع هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا سلام، وين البداية والمقدمة؟ نعود إلى مقدمة الشوط. نحن نقترب في هذه اللحظات من الإعلان الأخير، لوحة الكيلو متر الأخير، لوحة الألف المثيرة التي تحمل الانطلاق نحو خط النهاية. يا سلام يا سلام يا العاصف في مقدمة الشوط، العاصف مع الناموس، العاصف مع الانتصار، مع العرض الكبير حتى هذه اللحظات لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني. راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري من يتابع في عملية التضمير. بينما المركز الثاني هناك وتين من هجن الشحانية والمشاغب بدأ يشاغب مع وتين على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصول من الشيقر، والمركز الرابع بدأ تدخل والاندفاع من مروح من هجن الشقب، بدأ يسير بتحدياته مع أيضا سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. ولكن العاصف يعصف على الصدارة، يعصف مع الناموس مع اللحظات الأخيرة والأمتار الذهبية. هذا هو العاصف في مقدمة الشوط، هذا هو العاصف وعصاته في الابطان، هذا هو العاصف مع الدفع الذاتي والأداء التلقائي. ما شاء الله تبارك الرحمن لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني. راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري من يقدم العاصف في هذا الصباح مع النجومية الرائعة والمميزة. العاصف مع الناموس، العاصف مع الانتصار. سلام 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 العاصف، سلام العصا في الابطان. ما شاء الله تبارك الرحمن، تهانينا. والناموس المركز الثاني من وصل مشاهدينا الاعزاء وتين من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي المركز الثالث هجن الشقب تصل مع مروح مع سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. وفي المركز الرابع وصول من الشيقر من هجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران المري. اما خامس المراكز فوصل شاهين من هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، بينما لنا عودة مع التوقيت الزمني وملخص الإعادة أيضا شوطنا الماضي، حيث تابعنا التحدي الكبير والاندفاع المتميز من العاصف مع انطلاقة هذا الشوط. ساعة وصوله إلى خط النهاية، هذه لحظة الإعادة. نأخذ التوقيت الزمني، لحظة وصول العاصف إلى خط النهاية قاطع ل4 كيلومتر في فترة زمنية مقدارها 6 دقائق 7 ثواني 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ
عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني، والتهنئه موصوله لراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري. والتوقيت يتحطم يا مخرجنا علي بوشهارب. نعم التوقيت الافضل في هذا الشوط مع العاصف. اذا المركز الثاني من وصل على ثاني المراكز والتين من هجن الشحانية توقيته 6 دقائق و8 ثواني 53 جزء من الثانية. نهني هجن الشحاني والثاني موصولة أيضا للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الأعزاء من هجن الشقب وتحديات مروح بتوقيت مقداره 6 دقائق 14 ثانية 93 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشقب والثاني موصولة أيضا لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. ينطلق شوطنا 11 المخصص للإذاعة الأبكار والأربعة كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات اللجنة العربية الأصيلة. نسير مع هذا الشوط الذي يحمل لنا في طياته أيضا الأبكار الإذاعة وهذه الشعارات المتميزة الحاضرة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. مباشرة مع المركز الأول مع الصدارة من تأتينا نسايم مع المركز الأول لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم آل سفران من يتابعها في عملية التضمير والمتابعة، لكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل الحذر لسعادة الشيخ عبد العزيز بن محمد بن خالد آل ثاني وراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري من يقدم لنا انطلاقة الحذر. بينما المركز الثالث وتابع التقدم والوصول مع ثالث التحديات مشاهدينا الكرام. هناك التقدم من ندى لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع لنا ندى، ولكن في هذه اللحظات ينخطف من قبل هنا بويضة لسعادة الشيخ علي بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني من يقدم لنا بويضة. بينما المركز الخامس وتابع الوصول والتقدم من قبل نفرة لهجن المرقاب مع عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي من يتابعها في عملية التضمير والمتابعة. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن لنا عودة إلى الصدارة إلى المركز الأول مع هذا الانطلاق المميز والجميل والعرض الذي تقدمه الحذرة هناك مع البداية بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني وراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي من يتابع لنا الحذرة مع المركز الأول مع الصدارة. بينما المركز الثاني وتابع نسايم مع ثاني التحديات بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم آل سفران من يتابع ويراقب لنا تحركات نسايم مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع التدخل والوصول من قبل ندى لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع لنا ندى مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من نفرة لهجن المرقاب مع عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي من يتابع لنا نفرة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع هنا بويضة من تتقدم في هذا المسار المميز والرائع، وأيضا شعار سعادة الشيخ علي بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني من يقدم لنا بويضة على مستوى المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار الرائع والجميل من خلال هذه الانطلاقة المميزة والجميلة في هذا المسار الرائع. لكن لنا عودة مع المركز الأول، نعود مع الصدارة. يا سلام، الحذرة مع البداية، الحذرة مع المركز الأول لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري من يتابع لنا الحذرة مع المركز الأول مع الصدارة. بينما المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات نفرة لهجن المرقاب عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي. والمركز الثالث وتابع التقدم والوصول من شاهة لهجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري من يتابع لنا شاهة على مستوى المركز الثالث. المركز
الرابع. وصول وتقدم هنا من ندى لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع أو الخامس الوصول والتقدم من بويضة لسعادة الشيخ علي بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول. أجواء الكيلومتر الأخير، الكيل الخطير والحذرة هي سيدة الموقف. الحذرة مع البداية، الحذرة مع المركز الأول تقدم لنا هذا العرض المميز والجميل والرائع والدفع التلقائي والذاتي هناك مع المركز الأول بدون أوامر ولا شبه أوامر. الحذرة مع البداية، الحذرة مع المركز الأول من تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. ما شاء الله على هذا الانطلاق الرائع والجميل مع البداية. الحذرة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري من يتابع الحذرة. الحذرة مع البداية، الله الحذرة، تابع هذا الفارق الزمني ما بينها وبين بقية المراكز. سلام الحذرة، سلام سلام عين خالد، سلام على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه الحذرة والعصاف الابطان بدون أوامر ولا شبه أوامر، دفع تلقائي وذاتي. سلام الحذرة، سلام سلام سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. والتهاني لك يا راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري على هذا الأداء المميز اللي تقدمه الحذرة مع المركز الأول. تهانينا والناموس. المركز الثاني من وصلت مشاهدينا الكرام دجالي هجن الغرافة مع المدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث، المركز الثالث وصلت شاهة لهجن الشقب. بينما المركز الرابع، المركز الرابع كان الوصول من الكايدة لهجن البدع. بينما المركز الخامس وصلت مع المركز الخامس مشاهدينا الكرام طرب لهجن الشحانية. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن الحذرة كانت حاضرة مع الموعد لتهدي شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني هذا الفوز وهذا الانتصار لحظة وصوله لخط النهاية. والتوقيت الزمني 6 دقائق 11 ثانية 41 جزء من الثانية. تهانينا والناموس إلى سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني، والتهاني إلى المضمر راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني كانت مع ثاني التحديات المركز الثاني وصلت دجال هجن الغرافة. توقيتها الزمني 6 دقائق 19 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن الغرافة، والتهاني إلى المدهش سالم بن عامر المدهوشي. بينما المركز الثالث وصلت شاهة وتوقيتها الزمني 6 دقائق 20 ثانية 26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا مشاهدينا الكرام إلى هجن الشقب، والتهاني إلى سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الثاني عشر وشوط الختام الخاص للابكار الجداع من مسافه الى 4 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندلعه والباحثه عن الناموس. نسير مع أول الأسماء ومع البداية. ننطلق مع أول المراكز الدوحة بشعر سعد الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم آل سفران. في عملية التضمير يتقدم ويقدم لنا الدوحة. ثاني الأسماء وصلت غند بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري يقدم لنا غند على ثاني المراكز. ثالث الأسماء الذيبة هجن البدع بشعار راشد
أو في عملية التضمير راشد بن حمد بن علي المدهوشي يتقدم مع هجن البدع على ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت حربة بشعر سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني، وهادي بن جار الله بن علي الجار الله في عملية التضمير مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة جلد بشعار هجن المرقاب، وفي عملية التضمير عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود الى اول الاسماء واول الشعارات. البداية الدوحة تنطلق بشعار سعد شيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني وحسين بن محمد بن سالم السفران. في عملية التضمير يتواجد مع الدوحة على البداية وعلى اول الاسماء واول المراكز. ثاني الاسماء وثاني الشعارات هجن الشحانية تنطلق مع ثاني الاسماء بشعار هنا قند بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري يقدم لنا قند مع ثاني الاسماء. ثالث المراكز حربة بشعار سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني، وهادي بن جار الله بن علي الجار الله في عملية التضمير يتواجد مع ثالث المراكز. يقدم لنا حربة رابع الاسماء ورابع الشعارات الذيبة هجن البدع وراشد بن حمد بن علي المدهوشي يتقدم في عملية التضمير مع الذيبة على رابع المراكز. خامس الاسماء مشاهدينا متابعينا الاعزاء جلد بشعار هجن المرقاب وعبد الله بن محمد بن صغير المحاربي في عملية التضمير. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الاعزاء، وارى اسماء وشعارات خلف دائرة النداء والاذاعة هناك قادمة من اجل الفوز ومن اجل الانتصار. ولكن نعود مع البداية مع اول الاسماء مع الانطلاق الاول. غند بشعار هجن الشحانية تنطلق مع اول الاسماء، والشبل جابر بن سالم بن فران المري ينطلق مع قند مع البداية ومع اول الاسماء. ثانيا خادمة حربة بشعار سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني، وفي عملية التضمير هادي بن جار الله بن علي الجار الله ينطلق مع حربة على ثاني المراكز. ثالث الاسماء وصل جلد بشعار هجن المرقاب وعبد الله بن محمد بن صغير المحاربي يتواجد في عملية التضمير مع ثالث الاسماء. رابع المراكز الدوحة على رابع الاسماء بشعار سعد الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني وحسين بن محمد بن سالم آل سفران. وراء خامس المراكز وصلت الذيبة هجن البدع وراشد بن حمد بن علي المدهوشي، وايضا وصلت الاسماء وصلت الشعارات وصلت القادمة سلمى. اول نداء لسلمى هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. وصل بن جبران مع سلمى، ولكن يعود مع اجواء الكيلو متر الاخير والخطير. الله غند مع البداية هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع قند على البداية. حرب على ثاني المراكز بشعار سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني، وهادي بن جار الله بن علي الجار الله في عملية التضمير. سلمى على ثالث الاسماء بشعار هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. ورابع المراكز وصلت حشرة هجن الغرافة سالم بن عامر المدهوشي، ولكن اعود مع المقدمة وعود مع البداية. غند على المقدمة هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. حرب على ثاني الاسماء سلمى قادمة. الله سلمى هجن الشقب، وهناك قند من الجانب الاخر هجن الشحانية. ثالث المراكز حربة، ولكن سلمى مع البداية ومع اول الاسماء. سلمى بشعار هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوعي. مشكور يا بن جبران، تهانينا والناموس لهجن الشقب على فوز سلمى. تهانينا والناموس لبن جبران، وبدون اي اوامر عصاتها في ابطانها. تهانينا والناموس لهجن الشقب على فوز سلمى. وفي ثاني المراكز غند هجن الشحانية، وثالث المراكز
حربة بشعار سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني. ورابع المراكز حشرة هجن القرافة. وخامس الأسماء جلد بشعار هجن المرقاب. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لهجن الشقب على فوز سلمى. ها هي سلمى بشعار هجن الشقب وبدون اي توامر، عصاتها في بطانها. تهانينا والناموس لهجن الشقب. ونهني سالم بن جابر بن محسن بن جبران الجربوعي. فتهانينا والناموس. التوقيت الزمن لحظة وصول سلمى الى خط النهاية 6 دقائق 11 ثانية 13 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوعي من قدم لنا سلمى. ثانية الاسماء غند هجن الشحانية 6 دقائق 12 ثانية 34 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فرا المري. ثالث المراكز حربة بشعار سعد الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني. التوقيت الزمني 6 دقائق 12 ثانية 76 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس الهادي بن جار الله بن علي آل جار الله. فتهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، نصل إلى ختام وتحديات ومنافسات هذا الصباح. تابعنا وإياكم الشوط الأول، كانت هناك زمجرة هجن الشقب وسالم بن جابر بن جبران الجربوعي من قدم لنا زمجرة. وأيضا آتى زاهي بالشوط الأول قعدان هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. وأيضا نذكر بصاحب أفضل توقيت هو العاصف بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. وراشد بن سعيد الجربوعي المري من قدم لنا العاصف. التوقيت زمني 6 دقائق 7 ثواني و82 جزءا من الثانية. فتهانينا والناموس للجميع.